السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم حبايب قلبي؟ صبوحة، عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير وبصحة دايما. طمنونا عليكم كده في الكومنتات، وحشتوني جدا جدا من اخر فيديو قدمت معاكم. النهاردة صبوحة جاية لكم بفيديو جديد وروتين يوم الخميس، التنظيفات بتاعة نهاية الأسبوع، عشان بيبقى صباح علينا بقى يوم الجمعة، نبقى صاحيين كده فايقين للصلاة، ونولع كده عود بخور وتحضير الفطار والتجمعات السعيدة بتاعت يوم الجمعة. فلازم يوم الخميس ده يكون الواحد مخلص شقته تنظيفات عميقة في الشقة كلها، اللي هو تنظيف نهاية الأسبوع أو الروتين الأسبوعي. فيا رب الفيديو بتاع النهاردة يعجبكم ويكون كله نشاط وحماس كده ليكم. عايزة أقول لكل إخواتي شكرا لوجودكم معايا، منوريني ومشرفيني. وما تنسوش بقى اللي لسه أول مرة يشوف القناة، يلا بقى شجعوني بالاشتراك واللايك بتاعكم الجميل. تعالوا بقى اديكم الاول قبل ما نبدأ الفيديو مع بعض شوية كده مقتطفات سريعة من الفيديو بتاع النهاردة مع زقزقة العصافير. قولوا لي ايه رأيكم كده في الفيديو بتاع النهاردة، ما تنسوش. وعايزاكم تخرجوا منه كده كلكم حماس وكلكم تشجيع، وعايزة الفيديو يعني يكون بالنسبة لكم كده خفيف على قلوبكم. اكتبوا لي في الكومنتات النهاردة عملت ايه. صبوحة مسكت الشقة كلها كنس ومسح وتنفيض وتغيير ملايات السراير، ومسكت المطبخ روقته، وكمان صبنت الحمام. واخر حاجة انا عملتها في الشقة هي الصالة، وقلت انضفها بقى معاكم. تمام كده، خلصنا كده شوية مقتطفات سريعة مع زقزقة العصافير. قلت اوريكم النهاردة هنعمل ايه. النهاردة في تنظيف عميق جدا جدا للصالة. عملت السفرة وعملت الصالون وعملت الغرف بتاعة الأولاد والمطبخ والحمام، وسبت الصالة آخر حاجة قلت هعملها معاكم وأقول لكم تنظيفات الأسبوع بيكون فيها إيه. أنا يعني يوميا بنعمل كده زي روتين يومي، ونهاية الأسبوع زي إن هو يوم الخميس زي النهاردة كده بمسك الشقة كلها زي ما قلت لكم تنظيفات عميقة جدا. الشقة كلها بتتكنس، الشقة كلها بتتمسح، بغير ملايات السراير كلها، وبيكون عندي بقى شوية غسيل حلوين. بشيل السفرة خالص وبنضف تحتها، بشيل الصالون وبنضف تحته زي ما أنا عملت معاكم في الصالة النهاردة أو في أوضة الأنتريه. يعني اللي عملت معاكم النهاردة او صورته معاكم في الصالة هو اللي عملته في السفرة، هو اللي عملته في الاوض، هو اللي عملته في اوضة الصالون. يعني ما سبتش حاجة في الشقة النهاردة. انا من الصبح هلكانة وطالع عيني من الساعة 8:30 او 9 الصبح. فده اخر حاجة انا بعملها معاكم وبصورها معاكم، وقلت اعرفكم ايه اللي بعمله كل اسبوع، واصور حاجة معاكم او جزء واحد معاكم، واعرفكم الخطوات اللي انا بعملها. ويعني اللي انا عملته كله هو زي اللي انا عملته معاكم في الصالة. فانا اخترت الصالة ان انا اصورها معاكم. بحب لما اجي اروق تنظيفات عميقة اشيل الحاجة كلها من مكانها، اشيل العفش من مكانه واكنس تحتيه كنسة حلوة كده، وامسح مسحة حلوة. ولو الحيطان وسخة بغسلها، ولو الشباك متوسخ او مطرب بغسله. وبنخلي كده المكان كله مترتب وزي الفل. والانتريه ده لازم، سواء كنب سواء انتريه صالون اي حاجة، بحب اشيل المخدات والخدادات وكل حاجة من عليه عشان انفضه تنفيضة حلوة قوي وارتبه صح. وفي الاخر كده بتحس ان المكان مليان طاقة ايجابية. فيا رب يصلح حالكم وحالنا ويكبر بخاطركم وبخاطرنا يا رب. ويلا بينا كده نصلي على الحبيب المصطفى. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. بكرة الجمعة، جمعة مباركة عليكم. يعني زي ما هتشوفوا الفيديو أو هتسمعوه، سواء بقى النهاردة الخميس أو يوم الجمعة بكرة. عامة يوم الجمعة وأي جمعة عليكم يا رب تمروا بيها في حياتكم، يا رب تكون جمعة مباركة، جمعة مليانة خير ومليانة بركة، ويبعد عنكم كل حاجة وحشة يا رب. اللهم امين يا رب العالمين. فالنهاردة بقى عايزاكم تتشجعوا وتتحفزوا على روتينات الاسبوع. اي وقت هتشوفوا في الفيديو ده تأكدوا انه اي يوم خميس يعدي عليكم او يوم الاربع. في ناس بتحب تعمل الاربع وتكمل الخميس، ما بتحبش تعمل كل التنظيفات في يوم واحد. عامة التنظيفات الاسبوعية او الروتين الاسبوع بيكون نهاية الاسبوع، سواء اربع او خميس. ليه؟ علشان يبقى صابح عليك الجمعة. طبعا بتبقى الاولاد اجازة، جوزك اجازة، انت كمان بتبقي اجازة بقى من الصحيان بدري مع الاولاد والمدرسة. فتبقي صاحية متأكدة ان الشقة نظيفة وزي الفل. فيدوبك تقومي كده، اذا كنت هتصلوا تقروا القرآن، اللي هينزل يصلي صلاة الجمعة، تحضري فطار،
يبقى اليوم كده هادي ومفهوش اي تنظيفات، يبقى فيه بس لمة حلوة واكلة جميلة من ايديكي بقى يا ست الكل. اخر النهار كده يوم الجمعة ولا بعد الصلاة ساعة العصر يعملوا لهم اكلة حلوة كده من ايديكي. يا رب اللهم لك الحمد والشكر. هنا احنا شلت الانتريه من مكانه خالص ونفضته وكنست ولميت الزبالة ودخلت بقى الحمام. قلت اجيب بقى الجردل بتاعي اللي هنمسح بيه، حطيت فيه المسحوق اللي انا بستخدمه. انتوا اي حاجة عندكم تقدروا ان انتوا تستخدموها، المهم ان يبقى فيه شوية رغاوي كده وكمان يكون فيه ريحة حلوة. يعني انا حطيت شوية اريال ومع شوية معطر وشوية ديتول علشان طهارة الارض ونظافتها. وبعدين المية بقى الحلوة كده، وعملت شوية رغاوي وقلت يلا بقى امسح مسحة حلوة كده. الوزرة لازم تتمسح والجناب والسيراميك من تحت والزوايا، ولازم ادلق ميه كده بشويه الرغاوي دي واقعد ادعك كده بالخيشه اللي معايا او بالشرشوبه او باي حاجه معاكي. المهم ان انت يعني ايه دعكه حلوه من ايدك كده، تتكي بايدك كويس على الارض علشان لو في اي حاجه ملزقه في الارض تخرج معاكي. وده التنظيف العميق والاسبوعي لكل الشقه، لازم تتمسح المسحه الحلوه دي. ولازم الحيطان لو فيها حاجه اغسلها، ولازم الوزره والجناب والزوايا، ولازم شوية الرغاوي الحلوين دول اللي هيطلعوا اي ترابة واي وساخة متلزقة في الارض. ده الروتين الاسبوعي. لو انت مشيتي كده اسبوعيا الشقة اصلا معاكي هتكون زي الفل، حتى لو معاكي اولاد، وربنا يحفظهم لكم يا رب. يا رب اللهم لك الحمد والشكر. لا اله الا انت سبحانك اني كنت من الظالمين. هنا الركن ده عندي في اللي هو اسمها ايه يا حلوين، اللي هو الراوتر ده بالسلك عامل لي قلق. عايزه يعني اعمل مسمار كده واعلق في السلك الزياده ده، او اجيب اي طقطوقه صغيره واحط عليها الراوتر بحيث ان هو ما يضايقنيش كده وانا بمسح، لان كل مره بكنس وبمسح فيها بصراحه بيضايقني السلك، والراوتر نفسه عايز يتعلق في مكان. هنا بقى بعد ما كنسنا ومسحنا وخلينا الركن ده زي الفل، قلنا بقى نرجع الكنبة مكانها تاني. ما هو اهم حاجة في التنظيفات العميقة دي ان احنا نشيل العفش من مكانه، لازم يتشال علشان يبقى متأكدين ان تحت العفش ده تحتيه مكنوس وممسوح ونضيف وزي الفل. ولو عندك زي ما بقولك كده كنب او انتريه او صالون او اي حاجة وعليها مخدات وشيلته كده شيليها. يعني انتوا بصوا شايفين انا شايلة كل حاجة من على الكنبة والكراسي والكنب كله، بحيث ان ايه متنظف او مترتب ومتنفض تنفيضه حلو قوي. احنا لما نيجي نرتبه وننظمه كده ونرجع المخدات مكانها يبقى متأكدين ان هو نظيف. السيراميك تحت نظيف والارض كلها تحت نظيفة، وكمان الكنب نفسه تحت الشيلة نظيف، لان وارد ان تحت الشيلة دي نلاقي تراب، نلاقي زبالة، نلاقي حاجة مرمية. يبقى احنا متأكدين ان كل حاجة معانا نظيفة، وعشان كده بنقول بنقول على التنظيفات اللي من النوع ده تنظيف عميق، اللي هو يعني من الصفر. يا رب. جمعة مباركة عليكم يا حلوين. هنا هنعمل ايه بقى كده؟ هنبتدي ان احنا نروح نملى بقى الطبق الحلو ده برضو شوية رغاوي كده، وزي ما قلت لك تقدري تحطي المكونات اللي انت عايزاها وتجيبي بقى شوية رغاوي حلوين، ونروح بقى نشوف لو الحيطة متوسخة نعملها. الشباك عندك لو متوسخ تقدري تعمليه. في طرق تانية طبعا لتنظيف الشباك وحاجات جاهزة كده، بس ايه انا بدائية شوية، ما كنتش معايا الرغاوي ومعايا السبونشة اللي هغسل بيها وابقى متأكدة ان الشباك نظيف، لان فيه بيبقى في يعني الاركان كده او ما بين الشباك او مطرح الشباك ما بيتفتح ويتقفل، الزوايا دي بتبقى رفيعة شوية ومخفية، لازم ان انا اكب فيها مية وبالسبونشة كده احاول ان انا ادخل السبونشة في الاركان دي وانضف كويس، وبعدين انشف براحتي وارجع كل حاجة مكانها. بحس ان الشباك اتعمل بصراحة، يعني لازم ان هو يتغسل او شوية الرغاوي الحلوين دول وادعك بايديا وحياة عينيا، لولا ان انا بحس ان المكان فعلا نضيف. بصوا هنا في اماكن في الحيطة عايزة تتغسل فبعملها معاكم، و تحت الشباك على طول كان في برضو وساخة عملتها. وهنا بصوا الزوايا اللي بقول لكم عليها او مطرح الشباك ما بيتقفل ويتفتح لازم ادخل جواه مية برغاوي،
ولازم ادخل الاسبونشة كده في النص واروح واجي كده شوية لحد ما احس ان الحاجة نطفت. وبعدين بقى انشف براحتي باي حاجة قطن او اي فوطة قطن مخصصة للتنظيف او اي حاجة عندك قديمة مفيش مشكلة تعملي بيها. المهم ان احنا ننشف في المكان كويس. بصوا مدخلة الاسبونشة في الزاوية الرفيعة دي، ما سبتهاش الا لما عملتها، وما سبتش الشباك الا لما نضف. والحيطة مطرح ما بنقفل الشباك ونفتحه مطرح ما بنقعد كان فيه شوية وساخة كده شوية. وبرضو ساعات بنفتح الستارة، الأولاد تفتح ستارة بتاع، فمطرح الحيطة نفسها في أيادي كده متعلمة ووساخة على الحيطة. كل ده أنا عملته. فعملت الركن ده كله والزوايا والأرض وتحت الشباك والشباك نفسه. كمان من فوق الإزاز نفسه اللي هو الإزاز بتاع الشباك نفسه والألمونتال وكل حاجة. سبتش الركن ده إلا لما عملته ونضفته وخليته زي الفل ونشفت. وكمان قلت أنشف في الأرض مطرح ما غسلت الشباك والحيطة. يا رب ربنا يدينا الصحة كأمهات ويعيننا على اللي احنا فيه بجد. ربنا معانا ومعاكم ويقوينا. الامتحانات يا جماعة على الأبواب، داخلين على امتحانات الليفل المستوى، وكمان امتحان الدين والكمبيوتر والعملي بتاع العلوم أو الساينس. يعني عايزة أقول لكم إن الفترة دي فترة دخول امتحانات، وبعد ما ننتهي منها على شهر واحد أو أول أسبوع في واحد كده، نص واحد تقريبا يا جماعة. لسه الجدول بتاع النظري منزلش حاليا، اللي نزل الجدول اللي هو بتاع المواد اللي هي قبل النظري، سواء عملي بقى او كمبيوتر او المستوى الانجليزي الرفيع. يعني الاسبوع اللي جاي ده كله واللي بعده امتحانات، وبعد كده هينزل لنا الجدول بتاع النظري. على ما اعتقد هيبقى الامتحانات من نص واحد واخر واحد، وكل واحد او كل مرحلة على حسب الجدول بتاعها. فربنا يعيننا بقى. احنا كأمهات بنحس ان احنا اللي هنمتحن او احنا اللي رايحين وجايين من المدرسة بجد، من كتر ارهاقنا وتعبنا مع الاولاد والصحيان بدري والمذاكره معاهم والالتزام، ذاكروا اعملوا سووا، كل ده ارهاق لينا، فبنحس ان احنا اللي رايحين المدرسه. فربنا يقوي كل ام على اولادها ويعيننا جميعا يا رب، اللهم امين. رجعت كده الستاره مكانها، فرشتها ورجعت الكنبه مكانها وقفلت الشباك، وعملنا الجزء ده كله تماما. وهنبتدي بقى خلاص كده تحت الكنب مكنوس وممسوح. هنبتدي بقى ان احنا نعمل بقى تحت الشباك كده، نشف الحتة دي وننشف قدام الكنب، ننشف الصالة بقى نفسها من التراب ونمسحها مسحة حلوة، وتحت الكراسي كمان اعمله معاكم. وبكده يكون مسحنا ونضفنا وخلينا الدنيا زي الفل. نزلت لكم الكاميرا شوية كده، الجزء ده كله اتعمل. عايزين ننشف بقى، ننشف الارض. وانا من عادتي يا جماعه بعد ما بنشف الارض بسيبها من 10 دقايق لربع ساعه لحد ما تنشف وتتهوى تماما، وبعدين افرش السجاد. ما بحبش طبعا، انا بقول المعلومه دي في كل مره بمسح فيها معاكم عشان هي لسه اول مره يشوفني او يسمعني. انا بحب يا جماعه اسيب الارض تنشف تماما، وبعدين اجيب السجاده افرشها براحتي، عشان ما افرش السجاده على الارض مبلوله بتعمل كمكمه وريحه وحشه. حتى لو حاطه في الميه معطر او ان انت هترش معطر، ريحه الكمكمه بتفضل موجوده. فلازم نسيب الارض تنشف براحتها وبعدين نفرش السجاده. فكده انا مسكت بقى الصاله كنس ومسح، وسبتها تنشف براحتها، وغسلنا الشباك وغسلنا الزوايا وغسلنا الحيطه، وخلينا المكان كله زي الفل. وانا بمسح مسحت كمان تحت الكراسي، وهنا سبت الارض تنشف، وجبت بقى الكراسي كده نظبطها ونظبط بقى القعده ونرتب بقى الانتريه ونرجعه مكانه. وجبت السجادة فرشتها. هنا بقى جبت الشلت والمخدات الصغيرة والمخدات الكبيرة، كنت طبعا ركناهم على جنب في ناحية السفرة. زي ما قلت لكم كنت عاملة السفرة ومكنوسة وممسوحة والسجاد نظيف، ركنت عليه المخدات والشلت لحد ما خلصت الأوضة تماما. وبعد ما خلصت زي ما احنا كده شفنا مع بعض، جبت بقى كل حاجة معاكم، احدف احدف احدف. جبت كل حاجة هنا على السجادة، والسجادة زي ما احنا شفنا برضو نظيفة والأرض نظيفة خلاص. فهنا جبتهم بقى ورصيت الانتريه ورتبته ونظمته، وده كان الشكل النهائي للصالة وللانتريه بعد ما خلصته معاكم. يا رب الفيديو يكون خفيف على قلوبكم، ويا رب الروتين الأسبوعي يكون عجبكم، وشكرا ليكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.